بسم الله. السلام عليكم البنات، بخير لاباس، اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. البنات، غادي نصوبوا اليوم pasticcio ان شاء الله. عندي هنايا البيشاميل، نص يترو من الحليب، وكنضيفوا واحد الرشه ديال الملح ورشه ديال الابزار. وعندي هنا هاد كريمة السائله، غنضيفوا منها القياس ديالنا البنات اللي بغينا حنايا. عندي هنايا الفريت، عندي هنايا مقارونيه، قياس ديالنا، نديرو زلافه ديال المقارونيه، القياس اللي بغينا. عندي هنايا الكفتة مع البصل وشوية ديال الابزار. صافي البنات، ما كنضيفوش التوابل الاخرين الملونين بحال الزعفران، بحال التحميره، لا، ما كنضيفوهمش. عندي المهم تكون واحد الكمية وفيره، يكون ثلاثة رابعه اللي عندي انا البنات. راه عندي انايا كثير، يعني اش غنقول لك، بحال جوج ديال الصدور ديال الدجاج. عندي هنايا الفرماج محكوك، وعندي الفرماج الاخر الاحمر البنات اللي كناخذو، راه هو كاين في الكبير وكاين الصغير ديالو، هذا الصغير اللي عندي. البنات، هاهي من بعد ما قلبناها وجدناها بهذه الطريقة هذه، غادي تكون رائعة البنات، غادي تجي روعه ان شاء الله. ندخلوها تحمر في الفرن ونشوف. البنات، من بعد ما رجعت معاكم، ها هي كتجينا pasticcio ديالنا على هذا الشكل هذا الرائعة البنات. ها يلا خرجناها من الفرن، يعني رائعة بالمعنى الكلمة البنات. ننصحكم تجربوها على حسابي. بسم الله. كتجينا البنات على هذا الشكل هذا الرائع، يعني كلها فرماج، كلها فرماج البنات على هذا الشكل. كتجينا بالكفته بسميتو، هي يعني رائعة غزاله البنات، واحد الرائحة طالعه منها رائعة بزاف على هذا الشكل البنات. كتجينا رائعة وكتجي معلكه، يعني ما كتجيش، هي معلكه البنات، كلها فرماج كما قلنا، يعني رائعة البنات. ننصحكم تجربوها على حسابي البنات، راهي كتجي غزاله وبنينه ولذيذه ورائعة بالمعنى الكلمة، وغادي يبغيوها الوليدات ديالنا. وحتى حنا من نكونوا صايمين نحطوها في الطبلة ديالنا، يعني فيها كل شيء، يعني كل شيء داك سميتو الحاجة اللي غتنفع الجسم ديالنا كاينه فيها كلها البنات. زوينة غزاله، هي فرماج على حسابي البنات، قادوها. ونتمنى لكم فطور سعيد، صحة فطوركم. شجعوني البنات بلايكات و partage ان شاء الله، والى اللقاء الى شهوة قادمة ان شاء الله، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.